أواحدتي، قبلما نلتقي بذاك المساء السعيد البعيد، بلوت الحياة وأرزأها، عرفت صليل القيود الحديد، وكم ليلة جعت يا فتنتي وأخرى طمأت، وكم جعدت عارضي الدماء، وكم وخزتها ليالي الشتاء، تصارعت والهول وجها لوجه، ولكنني ما عرفت الفراق. أوائل واحدتي ربما تعجبين وقد تسألين، لماذا إذن يا صديقي ينور عينيك فيض سرور وحب؟ حكاية هذا على طولها لا تثير السأم، سأحكي الحكاية من بدئها لحد الختام. صبايا البعيد أحن إليه لألعبه، لأوقاته الحلوة السامرة، حنيني غريب إلى صحبتي، إلى أخوتي، إلى حفنة الأشقياء الزهور، ينامون ظهرا على المصطبة، وقد يحلمون بقصر مشيد وباب حديد، وحورية في جوار السرير، ومائدة فوقها ألف صحن، دجاج وبط وخبز كثير. الله.